السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم الدكتور مجدي عبد الرازق. موضوعنا النهاردة عن مقاومة الأنسولين. وإيه علاقة مقاومة الأنسولين بمتلازمة الإيض، اللي هي عبارة عن اضطراب في التمثيل الغذائي أو في الكيمياء الحيوية للجسم. وهل ده ممكن يؤدي إلى أعراض أو علامات؟ وهل ده ممكن يؤدي إلى مضاعفات؟ هنعرف الموضوع ده النهارده، وهنعرف يعني ايه مقاومة انسولين، اعراضها، وايه التحليل المطلوب عشان نقدر نشخصها، والمضاعفات بتاعتها. طيب، بالنسبة لموضوع متلازمة الإيض. متلازمة الإيض ده عبارة عن متلازمة كاملة. يعني الشخص ده بيظهر عليه بعض التغيرات، سواء كانت في التحاليل بتاعته أو في الجسم بتاعه. يعني مثلا الشخص ده بنلاقي عنده سمنة، والسمنة دي متركزة في محيط الخصر. يعني عنده كرش شوية، يعني الدهون عالية في منطقة البطن، والدهون دي بتبقى متخزنة بطريقة خاطئة في المناطق الحشوية حول الأمعاء وحول المناطق الحيوية في البطن. فممكن نلاقي ان الشخص ده وزنه زائد، وفي نفس الوقت لو قسنا محيط الخصر نلاقي عند السيدات اكتر من 89 سنتي، وعند الرجال اكتر من 102 سنتي. ايضا الشخص ده ممكن نلاقي عنده السكر من النوع التاني، وممكن نلاقي عنده الكوليسترول عالي، الدهون الثلاثية عالية، وبخاصة ال HDL بنلاقي عنده منخفض. وأيضا بنلاقي عند هذا المريض ضغط عالي. وفي نفس الوقت هذا المريض بيبقى في بعض الأحيان عنده زوائد جلدية عند الرقبة، وبيبقى لون المنطقة دي غامق، وخصوصا أيضا في المناطق عند العانة وتحت الإبطين بيبقوا لونهم غامق. كل الحاجات دي كلها احنا بنسميها متلازمة. يعني الشخص ده بيبقى عنده آه، عدة مظاهر من خلل في الكيمياء الحيوية والتمثيل الغذائي بتاع الجسم. طبعا من ضمن الناس اللي معرضين لهذا المرض الناس اللي عندهم مقاومة للإنسولين، وفي نفس الوقت الناس اللي هي عندها سمنة، أو السيدات بخاصة، وخصوصا كبار السن، الناس اللي هي اساسا ما بتلعبش رياضة وعندهم نوع من انواع الكسل او الخمول، او الناس اللي هي عادة بيبقى بياكلوا نشويات كتير وبيشربوا بيبسي او صودا كتير، او الناس اساسا اللي هي في عندهم عوامل وراثية. طيب، بالنسبة للحالات دي هي وخصوصا مقاومة الانسولين، يعني ايه كلمة مقاومة انسولين؟ مقاومة انسولين يعني البنكرياس بيفرز انسولين، ولكن المستقبلات اللي موجودة على الخلايا لا تعمل بطريقة جيدة، او بتعمل بطريقة ضعيفة، وبالتالي هي لا تشعر بالانسولين ده. وبالتالي السكريات اللي الشخص بياكلها ما بتدخلش جوه الخلايا، لان الانسولين هو اللي بيفتح البوابات بتاعه الخلايا عشان يدخل الجلوكوز جوه الخلايا، يقوم يتحرق هذا الجلوكوز فالجسم يستفيد. طالما المستقبلات دي لا تعمل بطريقة جيدة، فالبنكرياس بيفرز انسولين، وكل شوية عمال يفرز انسولين، ولكن المستقبلات لا تشعر بهذا الانسولين، وبالتالي هذا الشخص بيبقى جعان نتيجة ان الخلايا نفسها ما دخلهاش جلوكوز، لان الانسولين موجود لكن المستقبلات مش حاسة بيه. وبالتالي هذا الشخص ايضا من الخلايا ما دخلهاش جلوكوز حاسس بالاجهاد، حاسس بالخمول، وفي بعض المناطق في جسمه لا تعمل بطريقة جيدة زي الاعصاب، فبيشتكي من تنميل
في الأطراف وتساقط في الشعر. وأيضا بيحصل نوع من أنواع إن السكر بيبقى عالي عنده. طبعا ده بيؤدي إلى مشاكل في الكلى. وطبعا السكر الزيادة ده بينزل في بعض الأحيان في البول، فالشخص ده كل شوية بيدخل الحمام، وبالتالي بيبقى عنده زيادة في معدلات التبول. وطالما في زيادة في معدلات التبول فدايما هذا الشخص عطشان، وبالتالي بيبقى هذا الشخص في حلقة مفرغة، دايما مجهد، دايما اساسا جعان، عايز يعوض لان الخلايا ما بيخشلهاش جلوكوز. وبالتالي هذا الشخص دايما عايز ياكل كتير، عايز ياكل حاجات مسكرة، دايما مجهد حتى لو هو لسه واكل. في بعض الأحيان بتزيد الخلايا اللي هي السطحية للجلد، وبيزيد اللي هي الميلانين أو الملونات، وبالتالي بيغمق الجلد في بعض الأماكن زي خلف الرقبة وعند منطقة العانة وتحت الإبطين، وبيزيد النتوءات في هذه المناطق. هذه العلامة بنسميها اكانثوسيس نيجريجانس. طبعا مقاومة الانسولين دهيت احنا اساسا ممكن نشخصها بعدة طرق. اولا بالكشف على المريض وبقياس محيط الخصر، بنقيس الدهون الثلاثية وبنقيس ال HDL بنلاقيه واطي، وكمان بنقيس ضغط الدم نلاقيه عالي. وفي بعض الأحيان بنعمل اختبار هوما اي ار اللي بيشخص لي ان هذا الشخص عنده مقاومة انسولين. في بعض الأحيان بنعمل السي ار بي اللي هو الهاي سنسيتيف. في بعض الأحيان بنعمل الفايبرونيجين أو الانترلوكين 6 أو تيومر نيكروزيس فاكتور أو النقرس عشان نشوف إذا كان عنده نقرس ولا لأ. في بعض الأحيان بنلاقي الحاجات دي كلها عالية. طبعا هذا الشخص بننصحه إن هو يقلل النشويات زي الرز والمكرونة والبطاطس، يحاول يلعب رياضة يوميا نص ساعة، يبعد عن الصودا والبيبسي. اولا الناس دي هي بيبقى عندهم دهون على الكبد، فطبعا بنعمل لهم تحاليل وظائف كبد وبنعمل سونار على الكبد عشان نشخص دهون الكبد، وبندي علاج لدهون الكبد عشان نحسن من حالة المريض. الناس دي احنا ساعات بنلاقي ان هم خدوا كورتيزون فترة من الفترات، وفي بعض الاحيان بنلاقي عندهم مشاكل في النوم، بيبقى عندهم اضطرابات. هذا المريض بنحاول بقدر الامكان زي ما قلت لكم يبعد عن النشويات ويزود الرياضة. كل الحاجات دي كلها بتحل مشكلة السمنة وبتحسن من كفاءة الجسم، وده بيؤدي إلى تقليل مقاومة الأنسولين، وفي نفس الوقت المريض بيتحسن. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتم. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.